السلام عليكم الدراري، هذا ال résultat تاع الفيديو. الحمد لله نتوما تشوفوا كي جات dégradé fini. نتمنى ينال اعجابكم ال dégradé والطريقة اللي خدمناها راه غتشوفها في الفيديو حتى هي في الفيديوهات. ما تبخلوش علينا بال commentaire، اي استفسار حطونا في ال commentaire باش نعرفوا الى نوع ال dégradé. نقدر نصوب لكم جميع انواع الديغراديات، انا راه الاشارة ديالكم. اي dégradé بغيتو نصوبوه، سواء dégradé classique، سواء classique sport، سواء dégradé بلاصتو، اي حاجة ان شاء الله غنصوبوها. تا الخطوط، tatouage، كلشي كنديروه. انا كنتبع ال commentaire ديالكم الدراري باش تفهموا. انا كنحاول نجتهد، ولكن نتوما اللي تعطيهم ال commentaire باش نبين لكم شنو كاين. وان شاء الله تبعوني ب les étapes ضربه بضربه. المبتدئين الفيديوهات راهم صالحين لكم من الاول حتى التالي ان شاء الله. تشاو.